بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا فارج الھم ويا کاشف الغم فارج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم يا فارج الھم ويا کاشف الغم فارج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم يا فارج الھم ويا کاشف الغم فارج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم يا فارج الھم ويا کاشف الغم فارج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم يا فارج الھم ويا کاشف الغم فارج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب.